واش الافكار ديالنا والجسد ديالنا منسجمين مع بعضياتهم ولا كل واحد منفصل على الاخر؟ هادشي اللي غادي نعرفو في هذا ال reel هذا. قبل ما نبداو، انا محمد، مهتم باي حاجة متعلقه بال productivity و neuroscience. واي واحد جديد في هذه القناه، ما تنساش انك تتفاعل معنا، راه التفاعل ديالك راه مهم لهذه القناه. الفكر ديالك والجسد ديالك هما بجوج عالم واحد. شوف غير معايا، الا جاتك شي فكرة سلبية او مثلا وقع لك شي مشكل، ديك الطاقة السلبية كتدوز directement من الدماغ ديالك للجسم ديالك. قلبك كيولي كيضرب بواحد الوتيره سريعه، الاحاسيس ديالك كيتبدلوا. يعني فكرة وحده سلبية او شي مشكل وقع لك قادرة انها تغير احساس ديال الجسم ديالك كامل. علم الاعصاب، neuroscience، كيشوفوا الانسان عنده مجموعة ديال الانظمة منسجمين مع بعضياتهم. يعني لا الدماغ ديالنا، لا الهرمونات ديالنا، لا الاعصاب ديالنا، لا الجسم ديالنا، يعني كلهم منسجمين مع بعضياتهم. يعني لا الافكار ديالنا لا الجسم ديالنا منسجم مع بعضياتهم، يعني شي متعلق بشي.